الشهيد محمود العموري. يا عمي يا عمي، شوفي ما شفتي غير هيك، ما شفتي، كان صغير وقت المتة يا عمي. اللي شافك تدعي له يا اخي، تدعي له، تدعي له، هنيئا له ان شاء الله. الشهيد محمود العموري، 30/11/2011، حمص بابا عمر. يا بيي، يا بيي، الله ينتقم منك يا بشار. يا بيي، حسبنا الله ونعم الوكيل. كنت اشوفك عريس، ان شاء الله عريس بالجنة يا رب. ابي هلا بتشوف ابوك وبتشوف امك، ما شفت امك كنت صغير وقت اللي ماتت. هلا بتشوف امك وبتشوف ابوك. يا خيي يا خيي يا خيي يا خيي. الشهيد محمود العموري، حمص باب عمر، 30/11/2011.